لليري يا من لليري يا من لليري ترارارا. بي اختي تناديلي ولا تغني؟ والجه راني لقيت هذا اخر النهار نهبط زبدة، ما عادش فيا مخ، نحب قهيوة عربي ونمد سفيقاتي. كيفاش تكرم يا من نتيجة الهوني؟ راني في بيت القاعد مش عارف لك وين. والجاه باش نقول لك كلمة مش من قاع الخابية كاها، والجاه من قاع الخابية. يا هاي فينك خليتني ريقي شايح. اي لله هاني جيتك، تراه قل. من أختي تذكر نانا يرحمها، هو لما حلق توا بغار مش مليح، أما هكا والله جات لبالي كي كانت قبل تبدا دعا ورغة دعا متاع قبل ما عادش فما توا. والجاه تذكرها قبل تبدا هكا تخرج للواد الحومة، تبدا هكا صوتها يلعلع، تقول لهم يعطيك نحاية تنحيكم. ذكرها بالجاه ولا توا ما عادش نسمعها الكلمة، هي دعوة مش باهي مش مليح، أما ما عادش تسمعوها توا. ولا تقولنا هو يعطيك بعد بعيد الشر، بعيد الشر يعطيك نقطة، يعطيك نقطة يعني لطف بعد الشر إن شاء الله تتشلي يعني. أما نحاية نحيك ما نعرفهاش، يعطيك نقطة ويعطيك بقلة ونحاية نحيك يا حسرة. وجهي حتى الدعاء كان عنده هكا مطعم حلو، توا ما عادش، ولا دعاء نوع آخر. لطف لطف بعيد الشر مش مليح، ما تدعوش على ولصغاركم مش مليح، يرحمهم. هيا قوم قوم شياث.